هيك والله. تعال شوي. خليك شو بك شو بك عم ترجعي؟ شو بك عم ترجعي؟ تعا سمير. تعا سمير. خليكي خليكي مع الكاميرا عم نشوفك. شو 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 عم تستحي كمان؟ ما بتستحي لما بتسرقي؟ ما بتستحي لما بتسرقي؟ تعي لهون تعي. ما بتستحي لما بتسرقي؟ لا مش sorry ابدا، روقي روقي ما تعملي حركات. انت بعد وقفي، ليش انت لا؟ sorry sorry مش sorry ابدا. sorry هيدي ما بقى. ايش زبالة؟ رحوا معي خلص. اي sorry فرجينا وقف. بتجيبي مثال مثل المحل كله اخذتوه. محل كله شو بشلك؟ ما بدي شو خلص. تستحي بين ما بتستحي تسرقي؟ عم بقلبك وبقلبها. كلها كلها. بعد بعد يمكن تلاقي بعد في بعد في. شو بدك؟ اتركي اتركي هاتي هي كمان. بتجيب اشلحي كنستك. $500 بتاخذوا الاوراق. اشلحي كنستك. يلا ما تعملي لي حركات، اشلحي كنستك. جيبوا لهم الجرس، جيبوا لهم لا، الجرس. لا. يلا انت كمان وقفي، اوعى تجربي تزيحي. شو بعمل؟ شو؟ لا شو بشلحك بنطلونك؟ برسمك ما بدي. شو؟ اتفضلي لجوا لفضيكي. وانت كمان.